السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ معكم احمد من بوت النخبة. اليوم جبنا لكم طريقة شحن لعبة Free Fire بارخص الاسعار عن طريق الدفع سيريتيل كاش و MTN كاش وبنك بيمو السعودي الفرنسي. عندنا هاي الطرق المتوفرة: سيريتيل كاش، MTN كاش، بنك بيمو السعودي، هاي للليرة السورية، تمام. وعندنا لاخواننا في العراق اسيا سيل، تمام، وزين كاش بلبنان، تمام، بنك ببارة في تركيا، تمام. في عن طريق نت ارسل، كل 11 نقطة ارسل تساوي 1 دولار، وكل 15 و300 ليرة سوري تساوي 1 دولار. يعني انت بتحول 15 و300 ليرة سوري تساوي 1 دولار. اخواني، تحول عن طريق سيريتيل كاش، تمام، على هذا الرقم. بعد ما تحول على هذا الرقم، تمام، التحويل اليدوي او على MTN كاش، التحويل عبر المحفظة، ترسل صورة الاشعار لهون يا اخوان، ترسل صورة الاشعار للدعم الفني، تمام. بتفوت هون على هون، بتفوت على اتصل بنا، تمام، وبتحاكي الدعم الفني، بتبعت لهم صورة التحويل انك انت حولت للبوت، تمام تمام. بعد ما حولت بيتأكدوا من الارسال وبيضيفوا لك الرصيد في البوت، تمام. بعدها بتفوت على شحن اي منتج، مثال نحن شرحنا اليوم على شحن Free Fire، تمام. هاي عندك هاي الالعاب: PUBG Mobile، توكن جواكر، كودات بوبجي. هلاقي كودات، في عندنا شحن ID وشحن اكواد، تمام. خلينا نفوت على Free Fire، تمام. هاي الاسعار، عم بيقول لك 100 زائد 10 جواهر، يعني 110 جواهر الناتج، تمام، حقا 1 دولار. طيب، 1 دولار، تمام، ضرب 15 و300 ليرة مثل ما محطوط، يعني 15 و300 تجيك 100 جوهرة، تمام. 310 زائد 31 جوهرة سعرهم 3 دولارات، تمام. 3 دولار ضرب 15 300، 45900 ليرة سوري، تمام. هيك هاي الأسعار، يعني بتضرب على أنت على هاي الأسعار، تمام. مثال 520 جوهرة زائد 52 جوهرة، حط 5 دولار، تمام، هيك بيطلع معك الناتج 76 و500، تمام يا شباب، تمام. رابط البوت في صندوق الوصف، تمام، وهي معرف البوت، فيكم تبحثوا عنه، او رابط البوت في صندوق الوصف. بس تكبس على البوت فورا بيوجهك للصفحة بالبوت، تمام. كل الحب والاحترام، جربوا البوت، تمام. حياكم الله، السلام عليكم.